أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة قالت دخل علي برسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا بطا من الضعف فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليمام فغطيني فأتيت بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه والوجه يطلع كأنه بدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الوسام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني والثمرة فؤاد وقال يا أمه إني أشم عندك راية طيبة وكأن راية جدي رسول الله وقلت له إلا جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله يا تأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين صلوات قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني والثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم إلا كراهية طيبة وكأن راية جد رسول الله فقلت له إلا جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جد والسلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد علمت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب صلوات وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأن راية أخي وابن أخي رسول الله فقلت له ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي والكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال
ويا وصي وخليفة وصيب لواء قد انطلق فدخل علي تحت الكساء ثم أعطيت له الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله تأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بناتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وأومى بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهم لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا بحرا ولا فلكا يصل في محبتها هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال آمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز جل هم أهل بيت النبوة وباطن رسالته هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادس فقال الله لو قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلال إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا ملهية ولا فلكا يدور ولا بارا يجري ولا فلكا يسير لأجلكم محبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نام قد أذنت لك فدخل جبرائيل معه تحت الكساء فقال لأمين الله قد أوحى إليك يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر خبر هذا في محفل من محفل الأرض
وفي جمع من شيعتنا ومحبينا وإلا ونزلت عليهم رحمة حفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام والله فرنا وفارشيتنا ورب الكعبة فقال بي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر خبرا وهذا في محفل من محافل أهل الوان في جمع من شيعتنا ومحبين وفيهم محموم إلا فرج الله همه ولا نوم إلا وكشف الله همه ولا طالب حاجة إلا وكذا الله حاجته فقال علي عليه السلام إذا والله فرنا وصيدنا وكذلك شيعتنا فاضوا وصيدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة صلوات